السلام عليكم. الناس اللي كيسولوا على المكان ديال المحل ديالنا فين جا، راه هنا كاينه المحطة ديال الطاكسيات ديال ايت عزه. هنا دوك المحلات جداد، وهنا فين كاين الجامع، هاد الساحة ديال الجامع هي هادي، بحال المدرسة ديال هاد الجديد. كاين التسهيلات مصوي الجزيره، وهذا المحل ديالنا هو هذا. كاين البلاستيك، كنبيعوا البلاستيك، جميع الاواني ديال البلاستيك راه كاينين. كاين المواد ديال النظافة. بالنسبة لهذه راه لا دخله الثاني، راه فيها ثمن زوين ديال 68 كيلو، راه الكبيرة 58 كيلو عفوا، فيها ثمن زوين 250 درهم. الكراسة راه كاين جميع الانواع ديال الكراسة اللي كتحتاجو، les étagères، المواد ديال النظافة، جميع المواد ديال النظافة راه كاينين. كاين هاد السلعة ديال ال marchandise، سلعه صغيرة بحال نجيت، بحال les sacs ديال ال poubelle، معطر الجو، بيكون، papier hygiénique، papier cuisine، راه كلشي كاين. بالنسبة للاواني حتى هما، راه الاغلبية ديال الاواني اللي كتحتاجو راه كاينين. المحل هو هذا، غنديرو لكم دويره باش تشوفوا المحل. الناس اللي كيشوفوا غير الفيديوهات ديالي كيقولوا راه فين جا المحل، ودير لينا دويره في المحل، راه المحل ديالنا هو هذا. بالنسبة لهادو راه الصينيات يلاه دخلوا، يلاه تحطوا، فيها الصينية الذهبية وفيها البلاطو ذهبي، والثمن راه فيهم ثمن زوين، ثمن ديال ال solde. الناس اللي كيسولوني على هذا الكرسي هذا ديال الناس الكبار في اللون الابيض، ها هو جا ثاني رجع، كيجينا بال tapis هنايا. كما كتشوفوا كاينه عندنا السلعة متنوعة، وبالنسبة للاثمنه راه الاثمنه مناسبة. المحل هو هذا، راه كاينين جميع الاواني المنزلية اللي كتحتاجو راه كاينين. هذا هو localisation ديال المحل، ومرحبا بالجميع.